السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل براونيز بحبيبات الشوكولاتة البيضاء. وصفة براوني جدا ناجحة، كتير لذيذة، فادجي من جوا، وطعم الكاكاو فيها كتير غني وواضح. كتير حتعجبكم ان شاء الله. طبقوها بكل التفاصيل والخطوات اللي حنذكرها بالفيديو، وان شاء الله كتير حتعجبكم. قبل ما نبدأ بخليط الكيك بدنا نجهز صينية الفرن. أول شي بمسحها بشوية زيت نباتي كرمال يسهل ينحط عليها ورقة الزبدة فوقها. بمسحها من كل الجهات. وهلأ بنحط ورقة زبدة، بدنا نحط ورقتين فوق بعضهم حتى نغطي كل الجهات تاعون الصينية، والشي اللي طالع زيادة من فوق فينا نقصه بسهولة. بس تحس ورقة الزبدة منا ملزقة منيح على الصينية بتحطوا شوية زيت نباتي بتصير بتلزق هيك. بعدين بس تحطوا خليط الكيك ما بيعذبكن وبيفوت بين طبقات الورق، بتكون ورقة الزبدة ملزقة منيح على الصينية. نفس الشي عملته للورقة التانية، تحت كمان مسحت بشوية زيت نباتي ما منكتر، بس بدنا مسحة خفيفة. وكمان شديت عليها على الأطراف حتى تكون ملزقة بشكل منيح. وهلأ عليها كمان مسحة زيت خفيفة كمان نضمن انه ما يلزق معنا اي شي من البراونيز. هلأ منحط الصينية على جنب، بنبلش بخليط الكيك. بيلزم لنا 4 بيضات بحرارة الغرفة، لازم يكونوا بحرارة الغرفة ما يكونوا باردين. بدي ضيف عليهم ملعقة صغيرة من سكر الفانيليا، وبدي اخفقهم يدويا ل4 دقايق حتى يصير القوام كريمي ولونه يتغير شوي. بس يبلش يتغير القوام معنا واللون كمان بنصير نوقف خفق مثل ما شايفين بهيدا الشكل. بس يصير كريمي شوي بدنا نضيف عليه 3/4 كوب من السكر مع 3/4 كوب زبدة مدوبينة. ما بيأثر إذا ما دبت بشكل كامل، بس المهم ما تكون قاسية كتير. هلأ بدنا نخفق المكونات شوي حتى يتجانسوا بشكل كامل مثل هيدا الشكل، بيكونوا متجانسين بقوام كريمي. وهلأ بدي ضيف عليهم نصف كوب من الزيت النباتي زائد ملعقتين كبار من الزيت النباتي على النصف كوب، بالإضافة لكوب وربع من الكاكاو البودرة غير المحلى يكون منخول، ونص ملعقة صغيرة من الملح. وبدنا نخلطهم سوا مع بعضهم. نخفق بشكل خفيف، ما كتير من أول خفق، بس مجرد ما يمتزجوا المكونات معنا بيكون تمام. وهيك أغلب الكاكاو صار ممتزج معي مع باقي المكونات، فحوقف خفق بالويسك وحانتقل للسباتولا أو أي ملعقة موجودة عنا كرمال ما نقوي الخفق. وهلأ بدي ضيف عليهم 3/4 كوب من الدقيق أو الطحين المنخول. ما بنخفق بالخفاقة، هيك بأي ملعقة موجودة عنا بدنا نخلط المكونات مع بعضها. على الخلط منصير منوصل لهيدا القوام يكون متجانس مع بعضه وتقيل وكثيف. هلأ بدي ضيف عليهم كوب من حبيبات الشوكولاتة البيضاء، عندي بار شوكولا بيضاء قطعته لمكعبات صغيرة، بضيفه على خليط الكيك وبخلطهم مع بعضهم. فيكن تستعملوا اي نوع شوكولا، فيكن مش بيضة تكون عادية، بتستعملوا اللي انتو بدكن اياه. نخلطهم منيح مع بعضهم. وهلأ صار خليط الكيك جاهز عنا. منصب خليط الكيك بصينية الفرن ونوزعه بالتساوي. شايفين الخليط كيف قوامه تقيل؟ نحن هيك بدنا اياه تقيل وسميك وغني باللون كمان، حيعطينا هيدا اللون كتير نكهة كمان حلوة بالكاكاو. منحمي الفرن على درجة حرارة 180 مئوية. منفوت الصينية بالرف الأوسط، النار من الأسفل، لمدة 25 دقيقة حتى يخرج عود الأسنان عنا بقلبه فتات كيك ما يكون نضيف على الأخير. وهيك صينية البراونيز صارت جاهزة عندي بعد 25 دقيقة، بعد ما طلع عندي عود الأسنان يكون عليه فتات كيك ومنه نضيف بشكل كامل. ليش؟ كرمال نضمن رطوبته وما تكون منشفة عنا كتير. هيك لازم نشوف عود الأسنان غير عن الكيكات العادية، هيك بنضمن انه البراونيز يكون عنا رطب كتير وطيب. تركت البراونيز حتى يبردوا بشكل كامل ويصيروا بحرارة الغرفة، بعدين بشيلهم من الصينية وبقطعهم. ما لازم ابدا نقطع البراونيز اول ما تطلع من الفرن، وحنحس عليها انه بعدها رخوة. كرمال هيك ما لازم تتقطع، ننطرها حتى تبرد بشكل كامل وتصير متماسكة على بعضها ويصير فينا نقطعها.
وكمان للي عم يتساءل، البراونيز هيدي ما بتحتوي على أي بيكنج باودر أو أي أشياء ترفع من الكيك. بدنا هيك البراونيز تكون متماسكة على بعضها وطقيلة، ما بدنا إياها متل قوام الكيك. شايفين قوامها من جوا كيف حلو، وحزينها كمان على الوجه بالشوكولا البيضة. دوبت نفس الشوكولا اللي استعملتها جوا البراونيز، دوبتها بحمام مائي وحطيتها بكيس وقصيت طرف الكيس بشكل كتير صغير كرمال تطلع معي خطوط رفيعة، وزينت البراونيز بهيدا الشكل. فيكن تتركوها كمان بلا زينة، وفيكن تحطوا اللي بدكن اياه عليها. وهيك شكل القطع من جوا. شايفين حبيبات الشوكولاتة البيضة كيف طالعة شكلها حلو، كمان تضيف طعم كتير طيب على البراونيز. مثل ما قلنا فيكن تستعملوا اي نوع شوكولا انتو بتحبوه. البراوني جدا ناجحة معنا، كتير طيبة من جوا. شايفين كيف حتى لونها ببين انه طعم الكاكاو فيها ظاهر وطيب كتير. جربوا هيدي الوصفة لعائلتكن ولضيوفكن، وأنا بأكد لكم إن شاء الله إنهم كتير حيحبوها، وإنكم دايما حتعملوا لهم إياها. إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو. بتمنى تجربوا الوصفة وتعطوني رأيكم فيها. صحتين وهنا.